اللهم اربط قلبي بقلب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجمع روحي بروح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم قر عيني بالنظر إلى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم احشرني في زمرة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اسقني وادعمني من يد سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم قر عيني بالنظر إلى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اجعله يا رب هو من يأخذ بيدي إلى الجنة. اللهم هذا دعائي لي ولأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، فتقبل منا يا كريم يا عظيم.